البنات لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا 5 كيف العاده دائما، والطاقه الايجابيه نجيبوها من عندنا باش نبداو واحد النهار غزال. اليوم كما كتشوفوا عندنا واحد الوصفه واعره، يعني فعاله على الجسم ديالنا، وخصوصا حنا في فصل الخريف، يعني كتكثر يعني الكحه، نزلات البرد، السعال. فهاد الوصفه فهي دقه بطله هاد المشكل ديال البرد. اذا ابقاو معايا باش نشوفوا المقادير ونشوفوا الطريقه ديال هاد الوصفه. اذا البنات قبل ما نبداو الوصفه ديالنا، كنتمنى اللي كتزورني اول مره في القناه ديالي، فكنتمنى انك تفعلي الجرس باش يوصلك اي جديد ديال قناه نصف بوتي اي كويزين، وما تنساوش لي لايك باش تدعموني، ولي كومونتير، واي استفسار مرحبا بكم. اذا بالنسبه على بركه الله نبداو هاد الوصفه اللي هي كتكون من المكون الاول اللي هو اللفت، وخصوصا اللفت البيض اللي هو فيه البنفسجي وفيه الوردي في الجلد. هاد النوعيه ديال اللفت هي اللي فيها واحد المكون اللي كيكون مضاد للفيروسات، وخصوصا حنايا يعني في هاد الوقت اللي حنايا كنعانيو من فيروس كورونا. اذا بالنسبه لهاد اللفت يعني من الاحسن كل واحد ياخذ واحد لفته في النهار، من هاد النوع، يعني ماده ما جابت واخا انه مار في المروره كاين الدواء. اذا بالنسبه هاد اللفت فانا كنقيه كما كتشوفوا، وكنقطعو قطع صغيره وكنحطو في هاد الخلاط الكهربائي. من بعد كنضيف بصله. البصله كناخد منها واحد، الا كانت كبيره كناخد الثلث، ولا كانت صغيره كناخد يعني النصف ديالها. وخصوصا يعني البصله اللي كتكون حنا كنقولوا الحمراء، يعني ماشي الصفراء، الحمراء، لان فيها الجهد، والمكون ديالها يعني اللي فيها يعني مجهد من المكون اللي كاين في البصله الصفراء. والمكون الموالي فكناخدو برتقاله، نصف برتقاله، ولا ما عندكمش البرتقال كتاخدوا يعني موندارين او يوسف افندي، يعني كناخدو وحده كنقشروها كنضيفوها على المكونات السابقه. هنايا عندي انايا البرتقال كناخد النصف ديالها، كنقشرها وكنقطعها قطع صغيره بهذه الطريقه. والمكون الاخر اللي غنضيفو فهو كنضيف عصير الحامض او عصير الليمون، او السيترون كما كتسميوه. هنايا كنحيد العظم اللي كاين في الحامض. اذا كنعصر هنايا الحامض، يعني كنحيد منه يعني العصير ديالو بهذه الطريقه. اذا كما كتعرفوا فهاد المكونات كلها اللي ضفتها فكل وحده عندها يعني الفعاليه ديالها على الجسم ديالنا. فهي كتحارب لينا يعني الفيروسات اللي عندنا، كتحيد لينا السموم اللي عندنا في الذات ديالنا، لان كل مكون يعني كل جزء يعني في الجسم ديالنا فهو كيطرح واحد السموم اللي هي بحال كنقولوا حنايا الفضلات. يعني مثلا الكبده كتطرح الفضلات ديالها، اي جزء ما عندنا في الذات ديالنا فهو كيطرح واحد الفضلات. هذوك الفضلات فهما السموم كيبقاو عندنا في الجسم ديالنا، وبهاد المكونات فاحنا كنطرحوا هذيك السموم من الجسم ديالنا، وبالتالي كيكون الجسم عندنا يعني نضيف من هذيك السموم اللي حيت لانه الا بقى فهو كيتراكم وكيعطينا يعني بعض الامراض اللي كتكون يعني مخفيه عند الانسان. وبالنسبة المكون الآخر فكان هو الثوم. كناخدو يعني ضرس ديال الثوم كما كتشوفوا، كنقشرو وكنقطعو يعني قطع صغيرة. كما كتعرفوا الثوم فعنده واحد الفوائد كثير كثير على الجسم ديالنا. يعني كفاية أن نقول لكم بأن الثوم فهو يعني مضاد حيوي، يعني أنتيبيوتيك، يعني كيتستعمل في الأدوية اللي حنا كنشريو من لا فارماسي، من الصيدلية. اذا البنات من بعد ما وجدت جميع المكونات كما كتشوفوا، درت اللفت ودرت البصله، درت الحامض او الليمون، ودرت البرتقال، ودرت الثوم. ودابا كنخلطهم يعني في الخلاط الكهربائي حتى يوليو عندي يعني واحد القوام اللي هو متماسك، يعني كيكون كتله واحده كما كتشوفوا. اذا غنخليه حتى يتطحن مزيان، ومن بعد غادي نضيف ليه يعني ملعقه كبيره ديال العسل، يعني العسل ديالكم الحر. الا ما عندكمش كديروا السكر حبيبات، لانه شويه الا ما درتوش العسل او ما درتوش السكر حبيبات فهو شويه كيكون مار، لانه فيه البصله، فيه الثومه، فيه اللفت. فمن الاحسن الى عندكم العسل فكان افضل انكم يعني تضيفوه لي بهذه الطريقه.
ما عندكمش ماشي مشكل، يعني كتضيفوا سكر حبيبات. اذا هنا العسل كديروا الكميه، الا كان العسل كديروا الكميه اللي بغيتوا، العسل راه ما كيضرش. يعني كديروا الكميه اللي تخليه انه كيحلى شويه، كيحيد هذيك المروره. صراحه يعني ما كيكونش مار بزاف، لانه فيه الليمون حتى هو كيكون حلو. إذا من بعد ما ضفت العسل فكنعاودو تاني كنطحنو في الخلاط الكهربائي حتى كتنسجم جميع العناصر اللي معايا. بالنسبة هنايا المعلقة فكتلصق فيها العسل. أنايا من نسيت ما درتهاش، واحد الفكرة، واحد لاستيوس، أن باش ما يلصقش ليكم العسل في المعلقة. يعني كتغطسوا المعلقة يعني في الزيت، ومن الأحسن يكون زيت يعني زيتون. كتغطسوها في زيت الزيتون، كتسقطروا المعلقة مزيان مكيبقاش فيها الزيت، وعاد كتهزوا بها العسل، يعني كتوضعوه في الخلاط الكهربائي. وهنا غادي تلاحظوا بأن العسل ما بقاش لاصق في المعلقة. هذه يعني من لي زاستيوس اللي نسيت ما درتهاش، يعني من الأفضل ديروها نتوما. إذا البنات بالنسبة للوصفة ديالنا فهي وجدات يعني بكل التفاصيل ديالها، بكل المكونات الفعالة على الجسم ديالنا، لأن اللي عندها واحد يعني دور كبير على الجسم ديالنا. فهاد الوصفة فهي فعالة يعني على الناس اللي هم عندهم الكحة، واللي عندهم يعني السعال، وعندهم نزلات البرد، يعني الرواح. كنتمنى ان هاد الوصفة يعني تجربوها في البيوت ديالكم، لانها فعلا تستحق التجربة، وجات في الوقت ديالها اللي خاصكم يعني ديروها. بالنسبة للطريقة فكتاخدوا 3 مرات يعني في اليوم. يعني كتاخدوا مرة يعني في الفطور، يعني مورا الماكلة، ومرة في الغداء مورا الماكلة، ومورا العشاء. يعني قبل ما تنعسوا كتاخدوا معلقة من هذا الخليط كما كتشوفوا، متجانس وصراحة كيجي زوين بزاف بزاف. كنتمنى هذه الوصفة تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير. بالنسبة للناس لأول مرة يزوروا القناة، كنتمنى أنكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد ديال القناة. وما بقى ليا غير نقول لكم تهلاو في راسكم. السلام عليكم.